ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بألف خير وبصحة. النهارده فيديو جديد من فيديوهاتنا. اتفرج قبل ما تشتري، اتفرج قبل ما تشتري من الاونلاين. النهارده جايين بمنتج جديد من اونلاين شوب. هو منتج معروف جدا جدا جدا، بس في ناس كتير بتنخدع فيه. يعني ايه الكلام ده؟ وايه هو المنتج؟ تعالوا نشوف. منتجنا هو الليفة المغربية. الليفة المغربية دي كل البنات وكل الستات بتحب تستعملها جدا، لانها فعلا بتنظف الجسم قوي قوي قوي. وفعلا لو جبتيها صح هتنفعك وهتبيضك وهتطريكي وهتعمل حاجات كتيره جدا جدا جدا. تعالوا بقى نشوف. انا معايا ليفتين والاتنين من اونلاين، ليفه وليفه. تعالوا نشوف ايه الفرق ما بينهم. خلينا بدي، هي بتيجي في كيس عادي قوي، مش بتيجي في علبه كده. بصوا خامتها، بصوا الزجزاج ده ولا ليه اي 30 لازمه. بصوا هنا، سوري انا مستعملاها عشان اجربها، طلعت سيئه جدا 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 جدا. اولا يعني مش عارفه اقول لكم ايه. هو اولا كده مبدئيا يعني الليفه المغربيه بتبقى هنا حاجه وهنا حاجه تانية. دي اول حاجه. يعني واحده ناعمه وواحده خشنه. انا شايفه ان دي مش ليفه مغربيه، دي مش ليفه مغربيه ابدا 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 ابدا. بصوا انا لما استعملت فيها الحاجه ازاي، يعني انا كده نضفتها جامد جدا. بصي بقى بتلزق هنا، فما انتي ما بتستفيديش بيها. بصي بتقعد تلزق بقى، فاللي هو ايه ده ايه ده، مش عارفين. تعالوا نشوف بقى التانية. التانية بتيجي في علبة زي كده، و بتيجي معاه هدية. تقريبا ده ماسك بتعمليه، بتحضريه وبتعمليه. تعالوا بقى نفتح. سايباها جديدة. واو، في فرق. اولا بصوا هنا دي كده دي خشنه قوي قوي، توجع. ودي ناعمه قوي كده، شايفين؟ طب بصوا دي، هما يبانوا ان هو شبه بعض، لا بس في فرق في الملمس جامد جدا جدا جدا. تعالوا بقى نجرب دي ودي عملي قدامكم. طبعا انا مش هدخل الحمام واجيب طمي مغربي واعمل، لا انا هنا قدامكم كده. اجيب شاور، نستعمل مثلا دي الاول. حطيت شاور، المفروض ميه. ماشيه كده على ايدي. بصوا يا جماعه مفيش اندهاش، يعني مش بتوجع على الفاضي، يعني حاساها بتوجع على الفاضي جدا. لا ما بصوا بقى بتعمل ايه، بتخليها خلاص الشاور لزق فيها من جوه. مش حاسه يعني، لا مش حلوه خالص يعني. انا جربتها مش حلوه. طيب تعالوا بقى نجرب الثانيه دي. عليها دي يا زبادي. نجرب الخشنه الاول عشان تطلع التهاليس. بصوا اولا ملمسها حلو جوه، جامده جدا. لا شديده يعني. بصي انتي لو عملتي فعلا الطمي المغربي وقاعده تدعجي بيها جسمك فعلا هتطلع. طيب نشوف بقى الخفيفه دي. حلوه، ملمسها حلو جدا. دي بقى ممكن تستعمليها عادي، يعني بعد ما تخلصي تستعمليها. لا انا مبسوطه بجد. لا بصوا، ودي كانت النهارده الليفه المغربيه صغيره بس شقيه. ده الفرق بين الاتنين.
انا شايفه في فرق السما من الارض، سيئه جدا جدا جدا. يعني لو دي قابلتك، لو الشكل ده قابلك اوعي تشتريه، انصحك. لا لو الشكل ده قابلك بقى، هي دي الليفه المغربيه، هي دي الليفه المغربيه، ورخيصه جدا، رخيصه جدا جدا جدا، وما تخليش حد يضحك عليكي. ابعتولي وقولوا لي ايه رايكم في الفيديو. وكمان لو في حابين منتج معين نتكلم عليه، يا ريت تبعتولي وتقولوا لي، وانا هجيبه وهنتكلم عليه بالتفصيل الممل. ما تنسوش اللايك، ما تنسوش الاشتراك في القناه، وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد، وهستناكم في فيديو جديد ان شاء الله. باي باي.